السلام عليكم الاخوان، تحياتي لكم جميعا. ما عرفت علاش ملي كنبغيو واحد الحاجة كنتحمسوا عليها بزاف وكنديروها بلا ما نسولو. اللي بغى يدير واحد الحاجة يسول عليها الناس اللي كيفهموا في ديك الحاجة عاد يديرها. واحد الدري شرا واحد الايفون، داك الدري من عندنا شرا واحد الايفون ب7000 درهم، 140000 ريال. واحد النهار تلاقيت معاه قلت له تبيعوا لي داك التليفون عجبني، قال لي مرحبا نبيعو لك. ضرب عنده شي 3 شهور، لقيتينا الثمن، درنا الثمن، درنا 4000 درهم. قال لي نبيعو لك ب 4000 درهم، قلت له الا خدام مزيان ماشي مشكل. مني دينا عند واحد السيد باش يقلبوا ليا، انا ما كنفهمش ايفون، قلبوا لي داك السيد قال لي هذا ديال دوك الافارقة اللي كيبيعوهم، هذا غا مزور، هذا مساوي 1000 درهم، هذا غا ديكور. قال لك راه كاينين الايفونات غا ديكور، ها مزور. مني جبنا الكاميرا ديالو نقارنها مع التليفون ديالي، لقيت التليفون ديالي احسن منه في الكاميرا، وانا شاريه على الكاميرا، لقيتها الكاميرا ما فيها ما يتشاف، والايفون باقي نقي، تقول انت غا جديد. اذا هذاك تحشاتلو داك ايفون. اللي بغى يدير شي حاجة ديما يسول ويركز اش كيدير. خلى فيها 140000 ريال ودرويش داك الدري. وكنتمنى تبارطاجيو هذا الفيديو هذا باش الناس يردوا البال اش كيديروا. السيد شاري ايفون ما شاور حتى واحد، ما وصلش شي واحد يقلب ليه، ها جي وشري ايفون. راه صعيب اصاحبي تلقى ايفون نيت خدام ناضي 100% وال garantie راه صعيب تلقاه. وشراه ما فراسو ما يتعاود. مني لقينا داك التليفون لقيناه هادوك المزورين وصافي 500 درهم ولا هذا التليفون عادي وصافي بحال هذا. اذا هذا مشات له 7000 درهم بلا فايده. انا قلت الا كان ايفون مزيان خدام غادي نشري من عنده، ساعة لقيتو غا مزور، الكاميرا ديالو zéro. المقارنة مع هذا عندي هذا احسن منه 100% في الكاميرا ديالو. كنتمنى اللي بغى يدير شي حاجة يشوف اش كيدير. تحياتي لكم جميعا.